والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله عز وجل عنه: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. أيها الإخوة والمسلمون المحترمون، أتحدث اليوم لا عن كتاب التوراة، ولا عن كتاب الإنجيل، ولا عن كتاب الزبور، ولا عن الكتب الأخرى، وكذا لا أتحدث عن صحيفة آدم عليه السلام، ولا عن صحيفة إبراهيم عليه السلام، ولا عن صحيفة موسى عليه السلام، ولا عن الصحف الأخرى، ولكن أتحدث عن الكتاب الذي هو أول الكتاب وجودا، وآخرها نزولا، وأسماها منزلة، واحفلها موعدة، واكبرها إعجازا، واحفظها تبدينا وتحريفا، وأبلغها كلاما، وافصحها لسانا، واسهلها نطقا، واحلاها تلاوة، وألذها سماعا، وأكثرها بركة، وأدومها وجودا. وتحدث عن الكتاب الذي قال الله عز وجل عنه: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وقال: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبور الأولين. وقال: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. وقال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه المسلم. وقال: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا لو كانت فيكم، فما ظنكم بالذي عمل بهذا؟ فيا أيها الإخوة، هذا هو القرآن الذي نزل على النبي صلى الله عليه وسلم في مدة 23 عاما، والذي أدهش الفصحاء والبلغاء وتحداهم كي ياتوا بمثل هذا القرآن أو ب10 صور مثله أو بصورة من مثله. وقال: قل فأتوا ب10 صور مثله. وقال: قل فأتوا بصورة من مثله. ولكنهم عجزوا عنه رغم بذلهم الجهود الجبارة وقيامهم بالنشاطات الأدبية
والفكرية وادعائهم الفصاحة والبلاغة وشدة نخوتهم وكبريائهم وحميتهم وغيرتهم، ثم أخذوا يقولون عنه إنه أساطير الأولين وكذب وافترى على الله. هذا هو القرآن الذي هدى الناس إلى الصراط المستقيم ودلهم على الخير والفلاح وأنقذهم من حفر الظلمات وغرس في قلوبهم بذر الإيمان واليقين وهذب أفكارهم وطهر أذهانهم وأنار عقولهم وأثار هممهم وأيقظ مواهبهم الفاترة وأراهم نضجا وطيوفهم رفعة ولقوهم درس القيادة والسيادة ودرس الرجولة والبطولة ودرس العبقرية والنبوغ ودرس الصبر والثبات ودرس الأمانة والإخلاص ودرس الحب والحلم ودرس التضحية والتفاني ودرس موانسه ودرس كفالة الأيتام وإعانة المظلومين والمنكوبين وأكرمهم بالمفاخر والمكارم والأمجاد ومأثر الخالدة التي لا تنسى، وأطلعهم على الحضارات والثقافة التي لا تبلى ولا تفنى، وأرشدهم إلى كل معنى من معاني الخير. اعلموا يا أيها الإخوة إن القرآن ليس دعوته لقوم دون قوم، لبلد دون بلد، لزمان دون زمان، إنما دعوته للخلق كافة إلى يوم القيامة، وهو كتاب التوحيد وكتاب الحشر والنشر وكتاب عبر والآيات، وفيه قانون شخصي، قانون اجتماعي، قانون دولي، قانون عالمي، قانون محكم، قانون محفوظ لا يقبل أدنى تبديل وأدنى تغيير، ولا يحتمل تصوفا يسيرا ولا تحولا قليلا، ولا يقل بقانونه مرور الأزمان ومضي الدهور والأعصار. وفي ذلك كتاب تاريخ الديانات، تاريخ الأمم، تاريخ الأولين والآخرين، وفيه علم الاقتصاد والمعيشة، علم الحياة الاجتماعية والفردية، علم الجغرافيا والكيمياء، علم كل شيء. ولقد أحسن من قال جميع العلم في القرآن لكن تقصر عنه أفهام الرجال. ما أسعد الذين يحفظون هذا الكتاب في صدورهم ويقومون بالعمل بما فيه من الأوامر والنواهي، ويتلونه ليلا ونهارا، صباحا ومساء، قائما وقائدا، ذاهبا وعائدا، مضطجبا ومستلقيا. فتعالوا وتمسكوا بهذا الكتاب وصعدوا للقيادة والسيادة، فإن هذا الكتاب يمنحكم قيادة العالم وسيادة الأمم، ويعطيكم الأجر الجزيل في الآخرة إن شاء الله. وآخر الدعوانا عن الحمد لله رب العالمين.